أهلا بكم أصدقائي وحبايبي مع ممدوح علم نفسك بنفسك. النهاردة احنا هنتكلم عن الغسالة اللي هي فرونت لودد فرونت دور، اللي هي بابها من الأمام. ايه مشكلة الغسالة ديت؟ الغسالة دي بتنزل مية وبتعمل خبط ورزع بطريقة غير عادية. فتعالوا مع بعض نشوف ايه المشكلة اللي في الغسالة. في بداية كلامي دايما اقول لك ما تخافش، كل حاجة سهلة وبسيطة، بس انت شغل عقلك شوية ومعايا هتعرف تعمل كل حاجة، وانا ماشي معاك خطوة بخطوة عشان انا فاهم انك انت مش عارف. فيلا بينا مع بعض نشوف هنبدأ نعمل ايه. اول حاجة هنعملها ان احنا هنفتح الباب بتاعنا ده كده، وتعالوا نلف الحلة اللي ستانلس ستيل بايدينا ونشوف ايه المشكلة. هل هي بتلف بنعومة وسلاسة ولا في مشكلة؟ اول حاجة هعملها ان انا امسك الحلة وارفعها لفوق ولتحت عشان اتأكد هل في البلي بتاعها والسبايدر سليم ولا لا. وبعد كده هبتدي الفها بايدي واشوف. فانا هبدأ امسكها كده، ارفعها بايدي. شايفين الحلة عاملة ازاي؟ طب لو لفتها بالشكل ده طبعا يبقى فيها رمان البلي اكيد او السبايدر، انا معرفش، بس احنا نشتغل مع بعض ونشوف هنعمل ايه. اول حاجة هعملها ان انا بيبقى فيه هنا هوت افيز راكب ورا الجلدة بتاعة باب الغسالة. فانا هشد لورا كده وادور على السوستة بدايتها فين، عشان اكون مجهز معايا مفك عادة او مفك عامل زي السنارة كده، علشان اشوف فين السوستة وابتدي ان انا اسحب السوستة بايدي واطلعها من الجلدة. فبدور كده على بداية السوستة واشوفها هي فين عشان اقدر ان انا اطلعها. بلف بايدي كده بالمفك اهي، السوسته ظهرت عندي اهي تحت اهو اهي. سامعين صوت احتكاك المفك بيها اهو. هروح رافع الجلده سنه كده لفوق، ظهرت لي السوسته اهي. هروح مدخل المفك ده وهسحب، هروح مطلع السوسته اللي هو الافيز بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. يبقى اول حاجه فتحت الباب، شلت الافيز. هاجي بعد كده اسلك الجلده دي للداخل، افكها وابتدي ان انا ادخلها في الداخل كده. انا بعمل كده ليه؟ عشان عايز احرر الحله واحرر الحله البلاستيك والستانلس، على اساس ان انا بعد كده اقدر ان انا اشتغل. هنا بيبقى في 3 مسامير هنا، بفك ال3 دول اللي هم بتوع السويتش بتاع الباب، على اساس ان انا هفك الوش ده يبقى سويتش للداخل والوش ده هيطلع معايا. طيب مع بعض شوفوني خطوة خطوة كده مع بعض. وبالمرة اقول لكم على حاجة حلوة، احنا هنفك الكفر الفوقاني ده. هنفك الكفر الفوقاني، هو بيبقى مربوط بمسمارين كده. انا فكيته وهاجي بعد كده للوش اللي هو ده ببقى راكب على الكليبسات، ابتدي ارفعه كده واطلع الدرج زي ما انتوا شايفين بالشكل كده. في هنا بيبقى لسان هضغط عليه علشان ان انا اطلع الدرج. هاجي هنا للسان ده هضغط عليه، اللسان اللي هو هضغط هنا اهو عشان اللسان ده ينزل، واللسان ده لما ينزل الباب يطلع معايا. بعد كده هروح عامل كده، طبعا دي اتفكت بس ماسكه معايا. يبقى هاجي انا لدرج الصابون اللي هو بيدخل فيه الميه، فيه مسمارين من فوق هبتدي افكهم، وهرجع بالمجموعه البلاستيك دي لورا عشان ده يطلع معايا بسهوله ما يتكسرش معايا. بعد ما بفك الوش كده بيبقى عندي نهوت فيش الكهرباء اللي واصله فيه. هشيل فيش الكهرباء دي، اضغط عليها كده بايدي واطلعها
عشان احرر الوش بالشكل ده. طبعا انا بعد ما بحرر الوش هشيله، هيقابلني هنا في الحته دي بالظبط عباره عن حته صاجه طالعه زي شفه ماسكه الوش بتاعي ده. قبل ما افك الوش ده مهم جدا انك تفك ترمبة الميه التحتانيه ديت، وتيجي للداير الاحمر ده تلاقي من تحت فيه مسامير راكبه من تحت. يبقى قبل ما افك الوش ده هنزل تحت الاول، هميل الغساله على جنبها وهفك المسامير اللي تحت الاول. بعد كده هرجع استعدلها، هضغط على اللسان ده بمفك عشان اقدر ان انا افك الوش الامامي ده. طب نشوف مع بعض عشان نكون عارفين كل حاجه. انا كل اللي هعمله هعمل كده، ما هيش صعبه يعني، كل حاجه سهله. هتحاول تجيب عندك حاجه طريه زي مثلا شلته او اي حاجه طريه، هنشوف دلوقتي. شلته زي كده بالشكل ده، وهاجي افك كمان المسمارين اللي ورا بتوع الكفر عشان ما يتطبقش. هوري لك انا الكفر اللي ورا ده هفكه عشان ما يتطبقش، عشان احافظ عليه، لان هي لو نزلت على ظهرها هيتطبق الكفر اللي بره ده. هوريهولك دلوقتي واقول لك انا اقصد ايه. سهله خالص. اللي هو الكفر ده طبعا انا لو قيمتها على ظهرها ده هينضغط لجوه، يبقى انا فعصته وبوظته وبهدلته. فانا افكه برضو، اضمن بركنه على جنب، وكده انا ممكن اميل الغساله على ظهرها، مفيش مشكله طالما انا فكيت الكفر ده. هحط دي على الغساله كده بالشكل ده، وهمسكها وهميلها لورا. انا هنزل بيها بالشكل ده، مفيش اي مشكله عندي. بعد ما ميلتها كده، ادي المسامير اللي بقولك عليها اللي هي بتبقى تحت، ادي 1 ادي 2. هفك المسمارين دول عشان اقدر ان انا افك الوش ده. وطبعا هفك الباب ده بالمره من ضمن الحاجات. هرجع افك في مسامير جوه هنا ماسكه ترمبه الميه، واشيل كمان الفلتر اللي هو الفلتر هشيله بالمنظر ده. وهرجع افك المسمارين اللي في الداخل، وبعد ما افك المسمارين هشيل الكفر البلاستيك اللي في الداخل ده، على اساس ان انا بحرر كل حاجه عشان تبقى كل حاجه بالنسبه لي سهله. هحتاج مفك عاده زي كده، وابتدي ان انا هطلع الكفر اللي بالشكل ده كده. الكفر اهو طلع. هرجع بعد كده ابص في اي مسامير تاني راكبه، مفيش اي حاجه. هرجع للمسمار اللي قلت لك عليه ده هفكه، وهرجع للمسمار اللي هناك ده هفكه، المفروض هنا في مسمار ثالث بس ده مش موجود، معرفش، احتمال صاحبها فكه، انا معرفش. يبقى انا كده حررت اللي انا عايز اقوله، حررت الوش من هنا. هرجع استعجل الغساله تاني وارجع افك من فوق. هنرجع نستعدلها. كده استعدلناها، وهنرجع نفك الاول زي ما اتفقنا المسامير اللي هنا. حتى المسامير متشاله، مفيش غير مسمار واحد هنفكه اللي هو بتاع السويتش بتاع الباب. سويتش الباب بالشكل ده اهو. انا طبعا فكيت كده، هسحب السويتش
هيبقى زي ما انت شايف بالشكل ده. انا مش هفك السويتش دلوقتي، هستنى شويه لما افك الاول الوش عشان اقدر افكه براحتي ما يتكسرش ولا الكليبسات بتاعته تتقطم، فانا هركنه دلوقتي. اتفقنا على كده. هرجع بقى اللسان اللي فوق ده، كل اللي انا هعمله هحط دي كده وهضغط على اللسان كده، الوش طلع معايا. بعد ما الوش يطلع معايا كده الاقيه طلع بكل سهولة زي ما انتوا شايفين. يبقى كده الوش طلع. هشيله برضو يبقى زي ما انت شايف ده قدامك كده الحلة. طيب الخرطوم ده بيبقى راكب هنا في الكاوتشة دي، متشال اهو. نبتدي نفك الجزء الحديد ده، وهفك القايم ده، وهبتدي ارجع الوش، ارجع الدرج الصابون ده ارجعه للخلف كده، وابتدي كل خرطوم موجود في الحلة البلاستيك ابتدي ان انا احرره، افكه من الغسالة. فهنبدأ اهو زي ما قلت لك، هفك الصاجة اللي هي اللي ماسكة الوش دي، بسرعة كده. خلاص كده احنا فكينا 3 مسامير من هنا و3 مسامير هنا، مسمارين من فوق. هنبتدي نشيل المجموعة ديت بالشكل ده، ودي هتطلع بالشكل ده. يبقى احنا كده ادي شلنا الصاج اللي هنا واللي هنا. طبعا انا عايز اجيب الدرج بتاع الصابون ده على جنب، فمش هينفع ان انا ادخل الدرج على جنب، يبقى انا لازم اجيبه كده واجي للخرطوم اللي انت شايفه ده. الخرطوم ده هدوس على الكليبس ده اطلعه واطلع كده الخرطوم، يبقى انا قدرت ان انا اطلع على جنب الدرج عشان اوسع لنفسي الشغل هنا. طيب بالمرة كده هنا، علشان الحلة دي افكها بتبقى تقيلة جدا، فانا لازم اخفف من عليها الحمل. هنا بقى لو بصينا هنلاقي هنا ده قالب الطوب، ده بيبقى اسمنت وعليه طبقة البلاستيك ده من فوق كده، وطبعا في واحد تاني تحت اهو وعليه طبقة البلاستيك. فانا عشان الحلة تبقى خفيفة معايا واقدر اشتغل، هشيل قلبين الطوب. بعد كده هرجع ألف الغسالة، هفك الموتور من الخلف علشان كل ده أخفف الموضوع. بعد كده هدور على أي خراطيم واصلة بالحلة البلاستيك ديت، وطبعا جواها الحلة الستانلس ستيل، بحيث إن أنا أحررها. أقدر بعد كده أروح رافع السوستتين وأطلعها بره. بس قبل ما أرفع السوستتين وأطلعها بره، ما تنساش إن الحلة فيها 4 مساعدين، 2 في الأمام و2 في الخلف. هفك ال4 مساعدين الأول وأسيبها متعلقة على السوستتين. بعد ما أسيبها متعلقة على السوستتين لازم يكون معاك واحد يساعدك، بس أنا نظرا معيش حد هوريك أنا هعمل إيه. فنبدأ نفك قوالب الطوب. بعد قوالب الطوب هنلفها، نشيل الموتور. هاجي لي قوالب الطوب دي بسرعة، شيل المسامير اللي بالشكل ده، ال4 مسامير. ابتدي اشيل قالب الطوب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هرجع تحت، هشيل دلوقتي السويتش بس اخلص الاول. هرجع تحت برضو نفس القصة. شلنا المسمارين اهم، وارجع. عايزك تاخد بالك من قالب الطوب. شايف السهم ده
طالع لفوق يبقى بالشكل ده، والتاني هيبقى نازل لتحت. خلاص يبقى احنا كده شلنا قوالب الطوب. هبتدي ان انا احرر السويتش ده عشان وانا بشيل ما يتكسرش مني، فلازم ان انا اشيل منه البلاستيكه ديت، على اساس ان انا هشيل اهي اطراف البلاستيكه اللسان بتاعها بالشكل ده. كل لسان يقابلني كده اشيله. على اساس ان انا احررها. هنحتاج مفك هنا لانها ناشفه شويه، عشان ان انا اقدر ان انا اطلعها بسهوله ما تتكسرش مني. اهو اللسان اهو هزقه، وبعد كده اللسان التاني اهو، وادي التالت، واحده واحده كده. ابتدي ان انا اشيل البلاستيكه دي بالشكل ده. بعد كده اجي للفيش دي هضغط عليها بايدي اطلعها، بس ان انا اطلع السويتش زي ما انتم شايفين. بعد كده ما اطلع السويتش اخلص قدام وبعدين ارجع ورا عشان ما اروحش واجي كل شويه. دلوقتي هنعمل ايه؟ هنبص نلاقي فيه خرطوم اهو. لو انت بصيت هنا في خرطوم اهو جاي من الترومبه راكب فيه الحله، وفي كمان الاتنين المساعدين. يبقى انا هفك الخرطوم وافك الاتنين المساعدين عشان افك قدام واخلص، عشان لما الف الغساله يبقى شغلي يبقى ورا. يبقى احنا كده ماشيين خطوه بخطوه عشان ما نلفش وكل شويه نروح ونيجي. هنشوف القفيز ده اهو، هفكه بايدي لان هو طري، وابتدي اشد الخرطوم. طلع الخرطوم بالشكل اللي انت شايفه ده. ادور في حاجه تاني هشوف ونفك. في خرطوم تاني اهو مربوط في الحله اللي هو بتاع الفالف اللي هو ده. هبتدي ان انا هفك برضو السلوك بتاعته لان هو بيبقى مربوط هنا عشان احرره. كده انا حررته زي ما انتم شايفين بالشكل ده. كده انا هميلها على ظهرها زي الاول ما كنا احنا عاملين. وشايفين هنا هيقابلني الخرطوم الكبير ده اللي هو برضو من ترمبة المية دي البطنية، البطن بتاع الحلة. هاجي هنا اهوت في مسمار جي ام اهو، هفك القفيز على فكرة يا جماعة انا بعلمكم خطوة خطوة، وفي ناس مش عاجبها الكلام ده، عايزين يعني تلاقوا الحله بره وتلاقيني وانا شغال فيها. طب ما انا عايز اعلمك كل حاجه واعلمك الخطوات، بس الناس مش قابله الكلام ده. بعض الناس علقت قالت لي لا الفيديو بتاعك بيبقى طويل وبنزهق والكلام ده. فانا يا ريت لو سمحتوا تعلقوا لو الفيديو فعلا طويل ومش عاجبكم قولوا لي، عشان انا تلاقوا الحله بره وانا شغال في الحله، لكن تعرف اتفكت ازاي مش هتعرف. لكن انا بحب ان انا اوري لك واحده واحده وانت حر يعني. هبتدي بعد كده اسحب زي ما اهو فكيت كده بالمنظر ده زي ما انتم شايفين انا لقيت فيها فلوس اهي بالمنظر ده اهو. وده تقريبا ده انتمونيا، يعني معنى كده ده دليل ان السبايدر ورا هنلاقيه مكسر. طالما في كسر ألمونيا كده يعني معنى كده في تآكل ورا، وهنشوف. ما قلت لك اقول لك كان في هنا كليبسين اهم اقول لك عليهم بالمره، عايزك تشوفهم. السلكين دول اهم، دول انا فكيتهم بتوع السخان بالمره، حررتهم. بعد كده مربوطين بقفيز بلاستيك، لازم اجيب القصافه ان انا اقص القفيز ده عشان ما يبقاش مربوط في الحله وتضايقني في الفك. كده انا بالقصافه قصفت القفيز عشان اقدر اطلع السلوك ديت احررها من الحله. يبقى انا كده لو انتوا شايفين كده كل حاجه اهوت فضيت مفيش اي حاجه. يبقى انا اللي هيصادفني هنا بقى اتنين المساعدين اللي هم في الامام. عايز اقول لك على حاجه، انا بفضل عن نفسي هفك كمان ترمبه الميه طالما في كسر في الانتمونيا، يعني معنى كده ان في كسر دخل في جواها فممكن ده يحرقها او يتلفها. فاحنا نفك ونشوف.
كل الكلام ده انا بعمله عشان انت لما تشتغل ما ترجعش لشغلك تاني وترجع تفك تاني. هنا عندي جزء المساعدين هفكهم، هرجع تاني الغسالة مكانها ونفك جزء المساعدين. هبتدي بقى ان انا افك ترمبة المية. افك اول حاجة اول مسمار اهو، اهو فك المسمار والقاعدة الكاوتش. بعد كده في مسمار هنا في الوش، مسمار GM. وبعد كده اقدر ان انا في مسمار تاني اهو، يبقى انا كده حررت ترمبة المية. وهفك بس كليبسات الكهرباء. كده احنا طلعنا ترمبة المية للخارج. كل اللي انا هعمله ان انا هفك البلاستيكة دي، اشيل كليبسين الطلمبة بتاعت المية. انا بس بعلم السلك الازرق كان هنا. بعد كده هتطلع معايا ترمبة المية بالشكل اللي انت شايفه ده. طلعت ترمبة المية، ودي الغطاء بتاع الكفر بتاع الكهرباء. يبقى انا كده حررت. يبقى عندي دلوقتي مسمار اللي هو بتاع المساعد اليمين، والمساعد اللي هو الشمال اللي هم بتوع الامام. هرجع تاني ارجع الغسالة مكانها. وعايزك تشوف هنفك المساعدين اللي في الامام زي ما فكينا المسامير بتاعت اللي هي في الامام دي بتاعت الطوب، هي نفس اللقمة ونفس المقاس. هنفك بيها المساعدين. طب يلا بينا نفك ونشوف. زي ما انتم شايفين كده المساعدين حتى ناشفين. هنشوف نفك المسمارين اللي فوق ونسيب المسمارين اللي تحت. المسمار بالشكل ده ومعاه وردة اهي. الوردة بالشكل ده، تاخد بالك. ابتدي بقى اعمل ايه؟ اطلع المساعد وابتدي انزله لتحت. ارفع، عايز احرر المساعد. طيب نفك التاني عشان تبقى الامور اسهل. وكده المسمار التاني المفروض كده ان انا ببتدي احرك عشان المساعد يطلع بالشكل ده. اركبه في مكانه واجيبه على جنب، وزي ما عملت هنا هعمل في الجنب التاني. وبعد كده هلف الغسالة واشتغل. نيجي برضو للخرطوم ده نحرره. هنشيل بقى الخرطوم ده برضو كده، يبقى اتشال. يبقى احنا كده اللي قدامنا هنشتغل في الخلف. نرجع الدرج ده زي ما كان، نلف الغسالة، نبتدي نشتغل في الخلف. عايز اقول لك على حاجة، دايرة الكهرباء بتاعته بتبقى في الخلف. عايزين برضو نفكها نحررها عشان ما تكسرش. كده هنيجي للموتور وهنفكه. كده اتفك المسمار اهو. اشد الموتور ده، الكفر الخارجي ده، واحدة شمال يمين كده. لحد ما يطلع معايا بالشكل ده. ده الكفر.
اللي هو الممغنط. بعد كده هنلاقي 6 مسامير 10 هنا. هفك 6 مسامير 10. هنا عندي الكليبسين بتوع السنسور اللي راكبين في الموتور، وده فيشة الحساس هفكها اهي. لازم كل حاجة ان انا افكها، احررها كده. فك المسامير الجي ام بتاعت الارض والكلام ده. ولما افك الموتور بره هبتدي افك الكليبسات بتاعت الفيشه ديت، عشان في مكانها هنا هتبقى صعبه شويه في فكها. هاجي كده زي ما قلت لك، هفك المسامير دي بتاعت الكليبسات دي عشان احرر ضفيره السلك تبقى بعيده. وادي الارضي. يبقى احنا كده حررناها زي ما انت شايف اهي، اتفكت اهي، بس هي راكبه في السنسور كده. بقى هجيب لقمه 10 وابتدي افك الداير ده. ندخل بقى على لقمه 10 ونفك الداير. دول ال6 مسامير اللي هم بتوع الداير. ابتدي بقى اجي هنا للسنسور عشان افكه. اجي للكليبس ده، هضغط عليه ضغطه رفيعه كده خفيف وازق لورا، طلع معايا. التاني بقى بايديا من الجناب هضغط عليه كده، طلع. يبقى انا كده طلعت الموتور. وده السنسور. خد بالك السنسور ده مهم جدا، اللي بيدي الاوامر للموتور. بياخد الاوامر وهو يبتدي يقسمها على الموتور. كان يمشي غسيل بالراحه، وبعدين ان كان اسبن، ان كان شطف، ان كان عصر، كل الكلام ده بيبقى هو ياخد الاوردر ويبتدي ينفذه عن طريق الملفات ديت. هنركن الموتور كده ونفك بعد كده المتنين المساعدين. هنفك لوحة الكهرباء ديت عشان اقدر افك المساعدين، اخد راحتي في الفك. بعد كده هيكون اخر حاجة عندي هي الاتنين السوستة. لو انت شايف هنا، عايز اقول لك تاخد بالك من اللي هقول لك عليه دلوقتي. هنا في غطايين بلاستيك هوريهم لك دلوقتي عشان تبقى انت واخد بالك وعارف. بيبقى تحت الغطايين دول اللي هو ده. هفك ده اهو، الغطاء البلاستيك ده، وابتدي اجيب زي ما انت شايف، وادخل في مكان الفتحه دي كده، وارفع الحله بايدي رفعه صغيره كده عشان اركب اللقمه في، عشان ان انا افك المسمار بالشكل كده. المسمار اتفك بتاع المساعد، واحاول ان انا اسقط المساعد. نفك التاني بالمره. هاجي برضو البلاستيك احط ايدي من جوه عشان ازق اللسان بتاعها عشان اقدر ان انا اطلعها. ما هي صعبه يعني. هطلعها اهي، وهرجع برضو زي ما عملت هنا نفس القصة. هدي رفعة سنة بايدي هنا لازم اتأكد بيفك ولا يربط كده. بيفك. ادي رفعة كده، خلاص كده فك المسمار التاني كده. يبقى انا عندي الحله اتحررت. لو انا عملت كده
اطلع طلعت من المساعدين. شفتوا الحله بتعامله ازاي؟ بقت بالشكل بتعامله زي المرجيحه كده. كده الحله واقفه على الاتنين سوسته. طيب نشيل المساعدين افضل، هتبقى بالشكل ده. هبتدي اركبه في العمود بتاعه، وهاخد المساعد التاني برضو نفس القصه اهو، هركبه في المساعد بتاعه. ارجع ادخل دي مكانها تاني، وهلف لك الغساله عشان نقول لك نطلع الحله ازاي. طبعا انا مش عايز اشيل كاوتشه الباب بتاعت الحله دي عشان تخف. طبعا هي لو اتشالت هتخف، بس ملهاش لازمه لان هتبقى مشاكلك كتير يعني. انا هعمل كده، ولو شفت الحله بقت بالشكل ده. ايه اللي ربط الحله ديت دلوقتي؟ في عندك اتنين سوسته، ادي واحده اهي شايفها، وادي التانيه بالمنظر ده. الستتين دول بيبقى عليهم لو بصيت حته البلاستيك ده قفل، هشيله كده اهو، يبقى انا طلعت القفل، لان ده بيبقى ماسك السوسته عشان اثناء العصر والسرعه العاليه السوسته ما تطلعش من مكانها. وهرجع اعمل نفس النظام الشكل ده في الجنب ده. طلعتها، اتفقنا. شوف انا هعمل ايه، انت لوحدك معكش حد. كل اللي انا هعمله ان انا بايدي كده هحاول اساعد نفسي، او بايدي الاتنين اهو. ادي اول واحده طلعت بالشكل ده زي ما انت شايف. طيب هروح على الجنب التاني، ممكن تطلعها من هنا او من هنا حسب ما تطلع معاك. طبعا هي الافضل تطلع من مكانها كده انها طلعت. بعد كده هبتدي اسحبها لبره، بس ارجع الغساله لورا انها تاخد حيز. بعد كده هشيلها اطلعها بره. في يد هنا اهي، كده خلاص. انا بيبقى عندي في الداير ده، لو انت بصيت كده في الداير 12 مسمار بالشكل اللي انت شايفه ده. داير في الداير بتاع الحله. بفك انا ال 12 مسمار دول طبعا بلقمه 10 اهو. المسامير دي بسرعه كده بفكها عشان اقدر ان انا افك الوشين من بعض البلاستيك، علشان خاطر اقدر افك الحله اللي ستانلس ستيل من الداخل. بشيل ال 12 مسمار دول اهم بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا انا فكتهم عشان الفيديو ما يطولش. كده ال 12 مسمار دول اتفكوا. ابتدي افك الحله من بعضيها. طبعا اتاكد ان انا شلت مساميري، مش اي مسمار راكب. طبعا الحله زي ما انتم شايفينها جامده اهي كده اتفكت. ابتدي اطلع الجزء القداماني اللي هو فيه الجوان بتاع الباب، وهوري لك حاجه كده من الداخل. لو انت بصيت هنا من الداخل هوري لك حاجه. بص، لو انت كده هتبص تلاقي فيه تآكل في الجلد زي ما انت شايف كده. جلد الباب اهو فيه تآكل، ده نتيجه الاحتكاك اهو. وشايفين البلاستيك من جوه بالشكل ده اللي انت شايفه. البلاستيك في تآكل لنفس البلاستيك ده، لان شايفين الاحتكاك ده اهو. لو انا قعدت كده اشيل في البلاستيك ده بيبقى كله احتكاك. الحله الستانلس دي بالوش هنا اهو بالشكل ده. عايزك تاخد بالك وتتاكد من اللي انا بقوله لك ده عشان تبقى انت مدرك اللي انا بقوله. بص،
لو بصيت هنا اهو الاحتكاك اهو الداير لدرجه انه البلاستيك بيطلع زي خيوط كده اهو، شايفين؟ ده يبقى البلي بايظ، وكمان مش البلي بس، ده كمان هيبقى السبايدر، شايفين اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طيب انا بعد ما هشيل الكلام ده، هشيل دي على جنب ونرجع نشوف الحله. كده الحله طلعت اهي. شوف بقى، عايزك تشوف اللي موجود داخل الحله. خد بالك من اللي موجود داخل الحله. تلاقي الانتمونيا متاكله، شايف؟ دي الانتمونيا اللي موجوده هنا في الداخل. دي الانتمونيا. لو بصيتوا العمود اصلا مقطوم. العمود اهو، العمود اتقطم، بروكن اهو. طيب نطلع العمود ده بره عشان اوري لك القصه بتاعته ايه بالظبط، تبقى انت فاهم. هجيب الشاكوش ده وهاجي من الخلف هنا اهو، وهدق عشان اطلع العمود من البلي. كده العمود طلع زي ما انت شايف من مكانه هنا اهو، شايفين؟ ده كله الانتمونيا، مش اسمنت، دي الانتمونيا اتاكلت. هوري لك دلوقتي. نشيل الجزء ده، وشايف ده العمود بتاع السبايدر طالع بالشكل مقطوم، عمود السبايدر بالشكل اللي انت شايفه ده. طيب هنشوفه في الحلة هنا، نشوفه في الحلة. زي ما انت شايف ده بيبقى هنا اهو، حصل التآكل والكسر، طلع بالشكل ده. يبقى هنا عندي السبايدر بتاعي بايظ. يبقى كده دي هتحتاج تغيير سبايدر. شفتوا طلع عامل ازاي؟ عامل زي الاسمنت لما اتاكل. طبعا زي ما احنا شفنا كده، ادي عمود السبايدر مكسور نتيجه ان طبعا ان البليه كان فيه بوش، فابتدت تتسرب الميه بتاعه اللي جوه الحله. الميه دي طبعا بيبقى معاها المسحوق ده بيبقى حامي، فلما بينزل على السبايدر الالمونيا فبيعمل له تآكل، فبيتاكل، ومع الشغل يبتدي ينزل السبايدر زي ما انتم شايفين كده اهو، ينزل زي اسمعوا، بينزل زي كده مكسر، زي هري كده. وبناء عليها انت محتاج انك تغير السبايدر. ولما تغير السبايدر عايز اوريك حاجه مهمه قوي، شايف اهو برضه عشان تتاكد من العمود. طب شكل السبايدر بيبقى عامل ازاي؟ عشان برضه انا هجيب لك سبايدر تاني عشان اوريه لك. بيبقى ثابت اهو كده، لكن ده تخيل بقى ده بالمنظر ده، وده ثابت كده اهو. فطبعا ده التآكل. فانت طبعا لما تجيب هتفك، ادي مسمارين 2 4 6 مسامير هتفكهم، وهتجيب السبايدر الجديد وهتركبه. طيب بعد السبايدر الجديد بقى هنعمل ايه؟ هنيجي للغطا اللي راكب عليه الاكس ده، بيبقى راكب عليه الاكس ده بيبقى فيه بليتين واويل سي. هتجيب عمود زي كده، وهتجيب شاكوش، وهتدخل جوه الحله من هنا اهوت، وتبتدي تدق على البليه التحتانيه عشان تروح مطلعها. ولما تطلع البليه التحتانيه هترجع تقلب الوش ده العكس، هنقلبه العكس، وهندق من اليمه دي عشان نطلع من هنا الاويل سي ونطلع البليه اللي هنا. يبقى ادي الاويل سي والبليه اللي هنا، وادي البليه التحتانيه اللي هي هتبقى من تحت. طبعا انت هتشتري البليتين، وهتشتري الاويل سي،
وهتيجي تنظف المكان اللي هو التجويف ده، وهتدي شحم فيه، وهتيجي تحط البليه دي. هقول لك تركب البليه دي ازاي. هتجيب البليه القديمه دي، هتجيب الجديده تحطها من فوق، وهتجيب البليه القديمه تحطها فوق البليه الجديده، وتدق على البليه القديمه عشان تسقط البليه الجديده عشان ما تبوظهاش. يبقى البليه الجديده هحطها في الحله البلاستيك ديت من فوق كده، وهجيب بعد كده البليه القديمه هحطها فوق منها بالظبط، وادق على البليه القديمه عشان اسقط البليه الجديده لتحت. بعد كده هجيب الاويل سي اللي جبته ده هحطه فوق برضه، هديله شحم واسقطه فوق البليه الجديده. هاجي اللي هي في الوش، هاجي اروح قلبها، وهجيب البليه الجديده اللي هي الصغيره، لان البليه كبيره وبليه صغيره. هحط البليه الصغيره الجديده، وطبعا هديها شحم بعد ما انضف المكان. ارجع احط البليه القديمه فوق منها، وبالشاكوش هدق في الاتجاهات كده، دقه هنا دقه هنا دقه هنا لحد ما بهيتها لتحت. ارجع بعد كده بعد تركيب السبايدر في الحله اجمع كل حاجه، وترجع تقفل غسالتك زي ما فكيتها، وهتشتغل معاك زي الفل. في بعض الناس بتسالني هو السبايدر شكله ايه؟ يا جماعه هو ده السبايدر، هو ده السبايدر اللي في ناس بتسالني بتقول لي هو السبايدر يعني ايه سبايدر؟ هو ده السبايدر. سبايدر معنى بالعربي يعني عنكبوت، هو ده بيسموه العنكبوت عشان تبقى انت عارف القصه. يبقى هنا العنكبوت ده فيه تآكل ومكسور، العنكبوت ده كده سليم، يبقى هي دي القصه بتاعتي. اغير السبايدر بليتين الاويل سي، هجمع شغلي تاني، هتشتغل معايا الغساله زي الفل. وبكده يبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. يا رب الفيديو يكون عجبك. اذا عجبك الفيديو ما تنساش لايك وسبسكرايب وشير، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد مع ممدوح علم نفسك بنفسك. باي باي.